السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. هاد المرة غادي نشارك معكم شي فيديوهات ان شاء الله غادي يعجبوكم. الناس ديال اليوتيوب ما تنساوش اشتراك و like وشي تعليق زوين. الناس ديال الفيسبوك متابعه، like وشي تعليق كذلك زوين، و partage مع صحابك باش عاود حتى هما اللي عجبهم محتوى يدخلوا عندنا للصفحه. البداية غادي تكون مع واحد من الهند، شوفوا الفيديو وديك الساعة نيت نكمل. هذه هي اللعبة اللي ديالهم، الا طيحتي قرعه الزيت غادي تديها. كما كنشوفوا حنا في السواق ديالنا شنو كيديروا لنا، كيجيبوا كره جوج ديال القراعي ديال داناب، الا دازت الكره في وسطهم وطيحتهم كتربح 5 دراهم. الرويضه الا تشوطي الكره وتخشات فيها كتربح عاود 5 دراهم. شوف الناس فين وصلوا، حنا مازال عاد كنربحوا غير 5 دراهم. علاش اللي ما يديروا لناش حتى حنا قرعه الزيت؟ راه الناس كتفكر بالعقل، راه الناس مشات بعيد، بقى شايف درهم و5 دراهم. المهم ما علينا، شوفوا فيديو اخر ونكملوا. وي وي وي، والله الا هاد الشي واعر. واتو شي الجيران ديالنا والدلاحه كيقسموها على 6، وشوف هذوم كيلوحوا غير نص الدلاحه كيجيو 3، وما دخينا اللي سيف التلفازه وجاو له 2، ولكن واش خدامين ولا والله ما عرفت. هاد الهنود والله الا عالم. شوفوا فيديو اخر ونكمل. هذا مسكين طلبها يا صغير، شوف لك مول الكرش الكبيرة ديال جاكي شان. والله الا كانوا عندي فلوس، واش تجي واحد الشفار هنايا؟ قالك مول الكرش الكبيرة كيديها كامل ولا كيخليها كامل؟ ايوا هذا وقع له لهاد خينا. ندوزو فيديو اخر. يا لطيف، هاد الفيديو هذا خاص لداك الناس اللي كيحلموا وكيتخلعوا وكترميهم في قفص بحال هادشي كيوقع لهم. وهادوك الناس اللي كيخافوا يمشيو للبحر غير باش ما ياكلهم القرش، عاو كذلك فاش كيحلموا شي قرش كيوقع لهم بحال هكا. ايوا هادشي اللي وقع لهاد خينا هذا مسكين، يعني تجبروا غير داه النعاس، واش في الكوزينة ولا في الطواليط ولا المهم ما علينا، كما شفتوا القروع وداك الشيء تخلط. المهم ما علينا، ندوزو فيديو اخر. هاد خينا هذا في هاد الجو ديال الصهد، يعني كان كيجي قاعد داك الفرفر وكينعس كيخوض راحتو الهواء ناشط، كاع ما مسوق للصهد، كاع ما كيعرق، خايد راحتو ناس. ولكن نهار اللي تقطع له الضو جبر راسو حاصل، ما حيث ينعس حيث يمسح العرق، ما حيث يخدم الفرفاره. وهذا الشيء هذا راه دار له واحد المشكل. وها كما كتشوفوا النتيجة، يعني ما شبع نعاس ما ارتاح، اش جاي يدير؟ جابتو الهوا في النص د النهار ماشي في النص د الليل. وباش نكملوا الفيديو ديالنا خليكم مع هذا الفيديو، ولكن هذا الفيديو بغيتكم تركزوا فيه مزيان. المهم الناس اللي غتوصل لنهاية الفيديو غادي تقول لي هذا الفيديو هذا اللي غنحط لكم الاخرين واش يعني فعلا داك الفيديو صحيح ولا غير فوتوشوب. المهم ما علينا، شوفوا معايا وركزوا مزيان. كما كتشوفوا في الفيديو يعني كيلوحوا داك الخناشي، السيد طاح، الطيحه اللي طاح ما جاش في الماء كيف كيتنقصوا باش ما بشاخ، لا هو وصاحبو باقي كيضحك عليه، واخا تما كيدوروا داك التماسيح وكذا راه ما جاش هو معاهم. وهنا كنكون وصلنا لنهاية الفيديو ديالنا، كنتمنى يعجبكم الفيديو وان شاء الله القادم غيكون افضل. ما تنساوش داكشي اللي قلت لكم في بداية الفيديو. السلام.